أول شيء بدي أشكرك يوسف على هاي السفرة، لأنه عن جد it was better than our expectations. يعني متوقعين شيء وكان فعليا شيء أحلى بعد. نحن ب North of Wales جينا على hunt mainly على دجاج الأرض، على ال woodcock، بس كان actually hunt very versatile، يعني كان فيها كثير opportunities غير الدجاج الأرض. قدرنا نقوص snipes اللي هن bécassine مثل الدجاجة على أصغر، بنلاقيها حد المي. قوصنا كثير faisan، قوصنا بط وأرانب. سفرة رائعة كتير، أنا بنصح الكل يجربوها لأنه غير كليا، غير background عن لبنان، خضار أكتر، طبيعة أكتر، ساقعة أكيد، هوا، رطوبة، وحل، بس كله هذا بيعمل ال charm تبع هالمنطقة اللي هي North of Wales.